السلام عليكم متابعي الكرام، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نفسر معكم الباترون ديال هاد الكسوه. هذه الكسوه ديالتي فصلها انا، نتوما شوفوا الشكل ديالها كيدير، هي واسعه. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، عندها باندا شكل كرافات يعني من العنق. يعني ممكن تديروا هنا بابيون، ديروا فراش هنايا تعقدوها بهذا الشكل. لاحظتوا هذا هو الشكل ديالها، تجي زوينه في اللبس وتتكون مريحه وفيها العرض. تشوفوا يعني فيها العرض، ممكن تحزموها ممكن تخليوها بحال هكا. لنفترض هذا هو الثوب. المهم هنا في الطول عندنا 3 متر، ضروري 3 متر فاكثر. هنا عندنا متر ونص. الطريقه اللي غنطوي بها الثوب مختلفه على الطريقه ديال الثوب العادي، يعني ديال الفصال العاديه. اللي عندنا 3 متر وهي هذه غنشدوها غنطويها هكا، يعني ديك 3 متر 3 متر نقسموها على جوج، يعني تيبقى عندنا متر ونص من هنا، متر ونص من هنا، هنا عندنا متر ونص. تنعقبو تنطويه بهذا الشكل، لاحظتوا بهذا الشكل صافي. وغادي نبداو نخدمو. دابا اشنو تنديرو هنايا؟ هنا الفوق هنا غيكون عندنا مسدود من الامام ومن الوراء، نخدمو القدام ونخدمو اللور. هنا غنبقاو طالعين تنشوفو يعني الكتاف عندنا فين ممكن نلقاو المساحه ديال الكتاف. تنجيو لهنايا وتناخدو لينا فريد بحال هكا، بحال لينا فريد. انا عندي 20 في الكتاف، لينا فريد انا عندي 20 في الكتف. تنطراسي بحال هكا، تناخد 20 وتناخد الطول ديالي. الطول عندي 38 سنتيم. لنفترض هي هنايا، لاحظتوا. المهم هذا هو الطول ديالي، تناخدو في الاول وتنمشي لهنا. انا هذا هو العمق، غادي ننزل بجوج سنتيم، غادي ندير التقويره ديال هنا، كندير 7 سنتيم. هنا عندي 7 سنتيم، وفي الكتف كامل عندي 20 سنتيم. الحزام عندي 42، والارداف يعني قاعده اللي كانت وحده يعني عاديه ما طويلاش بزاف، يعني متوسطه الطول، غنديرو 60. غنوصلو ب60. هنا غادي نديرو هذا هو يعني الحزام. غادي نمشيو بحال هكا. هذا الباترون العادي، شي بان لكم لنا؟ هذا هو الباترون العادي. غنديرو بحال هكا الخطوط المعتاده اللي تنخدموا عليها، يعني الخط ديال الارداف والخط. هنا تنشدو هاد المساحه وتنقسموها على جوج باش نديرو الحربه. هنا غادي نخرجوا ديما هنا زوايا قائمه، نتمشيو من هنا دائما تناخدو الزوايا اللي هي قائمه.
تنديرو بحال هكا باش نديرو يعني الحرده باش المهم الصدر عندي 28 تكون بحال هكا. غادي نجي هنا للوسط وغادي ندور بحال هكا. هو باين يعني هادشي مصغر. دابا ما لقيتونيش باغا نخيط شي موديل، ان شاء الله من القدام نخيط شي موديل، خيط ليا شي لبسه بحال هكا نشاركها معكم. المهم بحكم ان هي غادي تكون طويله غتكون واسعه، لما بغيتوش تكون واسعه راه تدخلوا لهنايا. بحكم اننا غادي ناخذوها واسعه شنديرو تناخذ الطول من هنايا هو هذا وتنبداو غاديين وتندورو هكا. راه ساهله هاد الموديل ولكن تيجي زوين بزاف. ولكن بحالكم توصلوا هنا وتبداو تطلعوا حتى توصلوا هنا تبداو تطلعوا ب 10 سنتيم، تبداو غادي شويه بشويه تطلعوا ب5 تطلعوا هكا حتى توليو تطلعوا ب 10 سنتيم من الجناب باش ما يجوكمش الجناب نازلين. وتشدوا من هنا وتطلقوا هنا تاخذوا بين هالنقطه ديال الابط صافي وتطلقوا تحت. المهم هذا غادي نحيدوه هو التحت لان غيبقى بحال هكا. والامام غنزيدو عليه تعديلات. الامام انتبهوا معايا يعني الوراء حنا نزلنا ب2 سنتيم، دابا هنا الامام غنزلو ب7 سنتيم. 7 سنتيم غندير التكويره بهذا الشكل. لاحظتوا هذه بالنسبه للعنق. وبالنسبه للحرده ديال بالنسبه للحرده ديال الابط ضروري تنجيو هنا المنتصف. هنا المنتصف يعني خص يكون قد هذا، يعني تنقسمو على جوج على 2 تندخلو ب2 سنتيم يعني 2 سنتيم وتنديرو التكويره بهذا الشكل. الابط دابا نحيدو هاد الفائض اللي هنايا بهذا الشكل. تناخذ الثوب بحال هذا الشكل لاحظتوا غادي ناخذو بحال هكا ندوبل هذيك المسافه. بحال هذا الشكل. من الاحسن الطويل باش يجيكم ساهل وتكون على جهه وحده. بحال هكا من هاد الجهه كما لاحظتوا باش ما تلفوش. يعني من هاد الجهه اللي فيها الخياطه هي اللي غندخلوا بواحد 3 سنتيم غادي نميلوها. يعني من جهه الخياطه نديروها هكا واحد لانكولون واحد المثلث بهذا الشكل وغادي يكون ساهل. وغادي نبداو غادي نتنزلوا هنا غنكونوا دايرين 7 سنتيم هنا غنكونوا دايرين 7 سنتيم من جهه العنق من اللور
هنا من الامام البلاصه اللي تتصايله فيها ديك الكرافطه غتكون فيها 14. هانتوما يعني بهذا الشكل. شفتوا فاش نبداو تنخيطوها باش يبان لكم، يعني تنخيطوها بهذا الشكل، تنلقيوها مع العنق من الوراء، تنبداو غادي تندوروها وتندورو ثاني من هذا الجهه. دابا بقاو لينا يعني الكمام. شوف كلشي غنديروه من داك الباقي اللي غيشيطوا لينا من الثوب. هنا غادي نمشي هنا عندنا 19 19 غنطلع 12 هذه ديال الحردة، غندير بهذا الشكل، ننزل بهذا الشكل، غادي نقسمها على 2. هنا غنزل ب1 سنتيم وهنا غنطلع ب1 سنتيم، وغادي نقوم بهذا هاد الانحناء بحال هكا رسمة الانحناء، ومن هنا ثاني غادي نطلع هادية بهذا الشكل، ومن هنا غادي نقيس الطول ديال الكم زائد 8 بحال هكا، وغادي ندير شحال هنا بغيتو في الدوره ديال اليد. تيبقى داكشي اختياري، واش بغيتو ضيقه واش بغيتو واسعه على حسب. صافي دوركم مع الثانيه ديالتو. اللي ما فهموش مزيان وبغينا نطبقوا على الثوب يكتب ليا، ماشي مشكل، نطبقوا معكم على الثوب ونخيطوا كاع قدامكم. ديما التنيات تحاولوا ديروا بحال هكا باش ما تنيوها. هادوما الكمام بجوجهم. دابا الوراء ماشي بحال القدام، الامام غادي ننزلو 1 سنتيم، سمحوا لي درت هادشي صغير بزاف بهذا الشكل. نقص واحد شويه من هنا باش ما يجيش وتتعلموهم بحال هكا. الشرط الامام حتى الوراء، وهذا هو الشكل النهائي. الشكل النهائي هو هذا. لاحظتوا هو تيبقى واحد شويه الفرق، هذا هو الفرق تيبقى في الكمام. لاحظتوا الامام تيكون شويه كان واحد الفراغ هنا باش ما يجوش معدلين لقدام.
هادو هما الكمام. لاحظتوا هادو هما الكميمات اللي غتخيطوا بحال هكا. وهذه هي الرقم الثاني. وهادو لي بابيون ديال الكرافطه.